وأهمية ال AI كيفاش باش تعمل فلوس وقداش باش تدخّل فلوس. AI في أمريكا هي الtendance، يعني معناها نقولوا نحن العباد تدخل في برشا فلوس وهُما مرتاحين. أول حاجة شنو هو تنجم تعمل بيها الAI كشخص؟ أنت قاعد في الدار تنجم تعمل CV نتاعك مزيان يصلح لك لي فوت معناها والحاجات هذوك الكل اللي معناها أي عبد هو على لي فوت نتاع الجرامير. الحاجة الثانية إنك تنجم تخدم بها يعني ترجمة، ولا تنجم تسأله يعني باش يعاونك يعطيك قرارات أفكار حاجات يعني نقولوا نحنا تعاونك باش تحسن حياتك وتدخل فلوس. وينجم زادا يعطيك يعني المجالات اللي فيهم فلوس في الاختصاص هذاك راهو في المستقبل ما فيهوش فلوس دومين ماكش باش تعمل منه برشا فلوس باش تقعد محدود. هذاك علاش اي توا حاجة مهمة ولازم تستغلها باش تدخل بها فلوس. وثاني حاجة باش تزيد يعني معلوماتك ومعارفك، خاطر اي نجم يخدم لك برشا حاجات يعني تسكويت في الديفلوبمون كان تخدم في الانفورماتيك، كان تخدم في اي دومين فيه كودات فيه تنجم يخدم لك تسكويت معناها كان عطاوك في الخدمة حاجات انك باش تخدمهم ينجم هو يخدمهم لك وانت قاعد تضرب في النوم. حتى استشارة قانونية، محاسبة، كونتابيليتي، حسابات، دومينات عمرك ما عرفتهم، تحاليل، كورة، أي دومين أنت تحب تخدمه يعاونك. مونتاج، تصاور، فوتوشوب. علاش ما تستغلوش وعلاش ما تدخلش منه فلوس؟ السؤال كيفاش باش تستغله وتوصل يعني انك تدخل برشا فلوس. اول حاجه انك تتعلم تحكي معاه تشات جي بي تي وتقول له راني انا انسان في الاكس، راني عندي مهاره هذه ومهاره هذه ومهاره هذه، شنو تنصحني باش انا نوصل معناها نحسن روحي ونولي خير؟ شنو الدومين اللي نجم ينجح مع شخصيتي وطبيعتي ومواردي وفلوسي والحاجات اللي عندي توا؟ شنو اكثر حاجه نجم نعملها؟ يعاونك زاده باش تاخذ قرارات، خاطر عنده برشا معلومات وبرشا افكار وديما عنده معلومات يعني يقولوا نحن في الانترنت ويبحث وديما عنده جديد والابديتد. يعني حاول انك تستغل تشات جي بي تي والاي اي باش تخدم بيه باش حاجات تسهل على روحك. يعني مثال نعرفش نحب نعمل مونتاج فيديو قد نضيع وقتي معناها نشوف ونكسر راسي نعطيه هو القص وينو يعني تشات جي بي تي بالكدا. وحاولوا اخدموا بالفيرسيون ادفانس اكثر من الفيرسيون العاديه تحسن لك حياتك وتحسن لك مستقبلك وتصلحك. حتى مثال فما دي سكيلز ما نجموش نتعلموهم هكاكا من الهواء. هو ينجم يقول لك راه عندك ديفوات في الحاجه هذه اخدم عليها، طور برا، تفرج في فيديوهات كذا، اعمل كذا. ينجم حتى يدعمك معنويا. يعني ما تستحقش عبد باش يقول لك اجا ننصحك اجا نعاونك. معناها كان انت عندك شويه ثقه في روحك وتحب حد ينصحك هو ينجم ينصحك بالكدا ويعطيك برشا معلومات. استغلوه بالكدا باش دخلوا بيه برشا فلوس كيما اغلب الناس تو في 2025 وماشي ل 2026 دخلوا منهم برشا فلوس. كان عجبكم الفيديو كان عندكم افكار ومقترحات معناها كيفاش باش تدخلوا فلوس لازم تكتبوهم للناس تنصحوهم وكذا وكل شيء. وفي الاخر كان عجبكم الفيديو تنجم تبارتاجيه مع صاحبك، تدخل تشوف الفيديوهات الاخرين ينفعوك على الاخر ويعاونوك باش تحسن حياتك.